المنيعة من هذه القصص والمواسم هذا الشهر المبارك رمضان سيد الشهور الذي اختص منها بنزول هذا النور والشفاء لما في نزول هذا الهدى والنور والشفاء لما في الصدور القرآن العظيم والذكر الحكيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. عباد الله، إنه لئن كانت القوة للمسلم ضرورة وزادا لا مناع له عنه ورصيدا لا مناص له منه، لأنه عون على الحق وسبيل إلى التمكين وطريق إلى الظفر إلى رضوان وسبب لمحبته كما أخبر كتاب الهدى صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه الإمام مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه